الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. خلونا نخرج شوي من جو المسابقة ونرجع لجو الدراما في اليمن. هذه السنة كانت سنة حافلة بالأعمال، وكثير من الأعمال كانت فوق المستوى المأمول. كل سنة يتعرض الممثلون رجالا ونساء لسيل من النقد. يا ناصر، تعتقد أنه يعني هذا النقد مبرر، يعني مستحق، أنه فعلا الناس بتتطرق إلى أشياء حقيقية وسلبيات حقيقية، أم أنه فشفشة وكلام على الفاضي ورغبة من البعض بالشهرة؟ أنت إيش وجهة نظرك؟ والله وجهة نظري أنه النقد ما هوش إيجابي، نقد سلبي، أو بعض الناس مركب على السلبية، هكذا خلقته، يشيل لك كرت ب 200 يدور شهرة، يدور شهرة، وبدأ ولا والله العظيم في نقلة، أقسم بالله على مستوى المسلسلات بشكل عام في نقلة غير عادية في الإنتاج، في التصوير، في المستوى، في حتى أداء الممثلين. إيه؟ أنا أشعر أن هذه السنة في أداء مميز، في رغبة، في تقديم